السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز والاوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى يا ربي هاد la vidéo يلقاكم في اتم الصحة والعافيه. تحياتي لكم كبيرة كبيرة اينما كنتم، داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن. كنشكركم بزاف بزاف على المتابعة ديالكم، كنشكركم على التشجيعات ديالكم ليا، شكرا لكم. اليوم نهار جديد، فيديو جديد معكم. نهار جديد، فيديو جديد. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة يا ربي، بالرزيق والهنا وكل ما كتمناو يا ربي. هنا كيف ما كتشوفوا معايا اكيد دابا راه في الصباح بكري هنايا. المهم راني غادي نجني التوت كيف ما كتشوفوا معايا. جبت واحد ال bâche، كنعتذر على هذا الصوت ديال الصداع ديال الطيارة. كيف ما قلت لكم جبت هذا ال bâche نشرته هنايا. ايوا دابا غادي بصراحة اسهل حاجة في كان نسوسو، تفكرت قلت يا ريت كنت الزيتون ساهل بحال هكا. تلقي ال bâche وتجبد سميتو صافي كيهبط ساهل دغيا، كيطيح الحبة اللي طابت كطيح. عرفتو داير ليا الحرارة، عرفتو مع شي الشجر في الطريق كيتصبح الارض مزوقه، تشطبي في الصباح تشطبي في العشية والارض ديما مزوقه، ما كيعطيكش خاطرك تبقى تزطم فيه هكا، كتمشي كدور عليه، خصك ضروري تشطبو. ايوا دابا قلت راه نجني شوية، شحال هادي باش طاب وما ديناهاش فيه. المهم ما حنا كنقيل غير الشطه ونكب الدجاج، داكشي باش فاقصني. ويوا هاد الصباح بانت لي قلت راه نجني شوية ناكلوه. هذا التوت الابيض، بصراحة راه كيعجبني التوت الكحل هو اللي زوين، هذا زوين، ولكن التوت المفضل عندي هو داك الكحل، زوين بصراحة. كيقول لك زوين صحي، زوين كيصفي الكلاوي، زوين للقلب، يعني كسمعت عليه بزاف كيقول لك صحي وزوين. المهم كيف دايرين؟ كلشي بخير، هانيين مهنيين، نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ومزيانين وفرحانين ناشطين ماشطين. ايوا صافي دابا جنيت كيف ما شفتوا معايا، يلا حركت غير شوية تبارك الله تعمرت ليا الشبيكه. ايوا صافي هنايا ساليت جمعت داك الباش كيف ما كتشوفوا معايا، شوفوا تبارك الله. غزال تبارك الله، بصراحة تمنيتكم تذوقوا منه. صافي وهنا كيف ما كتشوفوا مشينا ارتكبنا واحد الجريمة نوعيات، ذبحنا 3 ديال الفرارج. كانوا فرارج بزاف وكيدابزوا. ايوا ونوضنا ذبحناهم. شوفوا مساكن، بقيت كنشوف فيهم واحد الديكور هو كيحمق، مسبسبين تبارك الله، عندهم ديك الشاشيه غزاله. بقاو فيا بصراحة باش حطيتهم في البانيو بثلاثة، بقاو فيا. ايوا ما عندي ما ندير لما دام مكتب عليهم. شوفوا انايا صورت لكم الارض، شفتوا كي دايرة بالتوت، راه انايا راه يلاه شطبت ولا طاح، كنجمعو كنعطيه للدجاج، عاوتاني كندور كنلقاه عاوتاني الارض تعمرات. ايوا صافي هنايا راني كنصايب ديك الدجاج، عرفتو فيهم واحد الزغب غير قيوق، هذاك اللي عاوتاني كعصبوني بصراحة دوك الديوكه، ما نقيتهم تغفر لي الله الذنوب. بصراحة اول مرة غنلقط الدجاج، قلت حسن عاون اللي خدام في الدجاج. تحية ليهم مساك، الله يعاون جميع اللي عنده شي خدمه، الله يعاونو. ايوا فكرت قلت زعما هادوك اللي كيقيلوا نهار كله ينتفوا الدجاج، بصراحة غير ديك الريحة اللي كتطلع راه صعيبة والله العظيم. ديك الريحة ديال الدجاج والمطايب كتشوطوا لك يديك. بصراحة انا اليوم حسيت بهذوك اللي كيخدموا في الدجاج، والله العظيم كينكطوا. واخا ديك الرياشه واخا يعني ساهله، ولكن المهم ديك الريحه، ديك الزفره ديال الدجاج صعيبه. ايوا بقيت كنغسل ونعاود، نغسل ونعاود، وهكاك بقى فيهم. ماشي بقى، كيبقى داك الريش رقيق، واحد الزغب مع فرارج صغيورين، ماشي صغيورين، المهم ماشي كبارين وماشي صغيورين، وسط. سميتها خواتاتهم يلاه رجعوا يبيضوا، داكشي علاش يعني مازالين مقفلينش العامي وعندهم داك الزغبي رقيق. وصافي هنا من بعد ما نقيتهم، صافي هنا راني قطعت عليهم الحامض كما كتشوفوا معايا. راه زربت الفيديو بصراحه، راه شحال وانا كن هنا كيف ما كتشوفوا معايا راه شحال ديال الوقت وانا كنقي ونعاود، كنقي ونعاود. وفاش حطيتهم هنايا بان لي مازال داك الزغب الابيض كيف ما كتشوفوا معايا هو. شتي شنو هو داك الزغب الابيض. صافي هنايا درت لهم الحامض، غندير لهم الملحة ونخليهم. بصراحة عيفوني بديك الريحة. صافي خليتهم ومشيت درت واحد الكيكه كما كتشوفوا. قلت راه ندير بعدا واحد الكيكه نشربوا بها اتاي. ايوا صافي كانت هذه هي الكيكه ديالي، وسقيتها بال sirop وجات يا سلام كتحمق. هنايا سبق لي درت قريشلات، ما شاركتش معكم وصورتهم بصراحة ساليت وصورتهم كما كتشوفوا، درت غير شوية. هنايا استفتهم في ديك الجبانيه وخليتهم. ايوا صافي هنايا كان هذا هو غدانا كما كتشوفوا معايا. درت شليضه وهي ديال الكيكه، وهذا عصير ديال التشين وواحد الطويجن مع الشليضه.